تبسمر وصبر تاب، تبسمر وصبر تاب، قولوا عريس يا مرحبا، قولوا عريس يا مرحبا، تبسمر وصبر تاب، تبسمر وصبر تاب، قولوا عريس يا مرحبا، قولوا عريس يا مرحبا، تبسمر وصبر تاب، تبسمر وصبر تاب، قولوا عريس يا مرحبا. رقصة الزفة أو يقال لها زفيت، رقصة تشتهر كثيرا في المناطق الغربية لمحافظة المهرة ومنها منطقة عتاب. تكون بشكل جماعي مع إلقاء القصائد ودق الطبول وترنم الصفقات وتوحيد الرقص، حيث بعد أن تكتمل مناسبة الزواج للرجل تأتي فرقة يرقصون حتى يحيطون بالعريس مع طبولها، ويبرز كل شاعر يلقي قصيدة تهنئة للعريس ويتم تلحينها من الفرقة، ويتم الرقص على أنغامها مع الطبول والصفقات بتناسق جماعي جميل. ومع صوت الأهازيج والطبول والرقص تأخذ الفرقة العريس، وأحيانا يأخذه فوق الأكتاف حتى يصلون به إلى منزله لتكون آخر طقوس حفلة الزواج. وهكذا تدل رقصة الزفة بتكاتف أهل المهرة بشكل عام وأهل عتاب بشكل خاص، وانسجام حياتهم وزرعهم الفرحة في المناسبات حتى آخر لحظات المناسبة. قالوا عريس، قالوا عريس، قالوا عريس.